السلام عليكم الإخوان، معكم محمد AI Engineering App Development. Okay، اليوم ان شاء الله تعالى غنحاولوا نتكلموا، غنحاولوا غنديروا واحد ال série على واحد الأداة جديدة. هاد الأداة سميتها n8n AI Automation. نشرح لكم بعدك شنو كتعمل هاد الأداة هادي. شحال من مرة عندكم شي خدامي اللي كيتعاودوا كل نهار، كيدي لكم الوقت، كيدي لكم الفلوس. Par exemple مثلا نعطيو مثلا مثال بسيط في ال e-commerce. مثلا كاين دابا الناس ملي كيجيهم les orders، الناس اللي كيخدموا COD مثلا، كيجيك les orders كيخصك ت confirmer معاهم، يعني خص يكون عندك call center ولا يكون عندك واحد الواحد اللي كي confirmer مع هاد الناس هذا. تصور معايا تجيك واحد 100 order في النهار ولا 200، على حساب عدد ديال الاوردرات. كاين اللي كتجي 10، 20، 30، خصو يعيط ليهم كاملين. هاد الاداة هذه جات بسطات لهاد القضية هذه. اول حاجة كتحاول تصاوب واحد ال workflow اللي تخليك هاد الناس هادو اللي داروا مثلا هاد les orders هذا تخليهم هي ت contacter هم وت confirmer معاهم les orders اللي داروا. Par exemple مثلا في واتساب، مثلا انا درت order في واتساب، يوصلني message هذاك الساعه، يعني ما غنتسناش انا حتى الغدا عاد confirmer معاه ولا من هنا واحد الساعة ولا ساعتين. يعني هذيك الساعة كيوصلو message بانك واش confirmé، واش ماشي confirmé، واش كذا، واش كذا، واش كذا. او لا نقدر نصاوبو واحد ال workflow كاع يتصل به، يعني ماشي يعني ال AI agent كيتسمى، هو اللي كيتصل بهذا الزبون اللي دار order مثلا، كي confirmer مع بحال شي شخص عادي كيدوي مع الزبون اللي دار order. هنا كتولي كتربح الوقت، كتطلع في المبيعات ديالك وكتربح حتى الفلوس، ما كتبقاش تخسر الفلوس بزاف. يعني في عوض غدير call center اللي غي confirmer لك، غيدي معاك واحد ال pourcentage ولا هادي، يعني غتحاول دير هاد ال workflow غتبقى خدام بها دائما. او كاين بزاف ديال les exemples، مثلا الناس اللي كيدخلوا مثلا le site ديالك ولا شي حاجة وكتبغي شي واحد اللي بقى مثلا يشاطي معاه، les clients اللي كيدخل le site مثلا باغي يسول على شي produit ولا هادي، كتصاوب هاد ال workflow هنا في n8n، كتعطيه المعلومات، كتعطيه كلشي، كتصاوبو وكتخليه هو، في عوض تخلي واحد اللي غيجاوب هاد الناس هذا، تخلي ال AI agent هو اللي يجاوب هاد الناس هادو، بحال اللي كيدوي معاه انسان عادي، فهمتي؟ او exemple اخر مثلا شي واحد مثلا بغى ياخد appointment، يعني تخلي مثلا AI agent هو اللي يتكلم مع داك السيد اللي بغى appointment، كيحاول يعطيه النهار والساعة اللي بغى يدير فيها مثلا consultation ولا اي حاجه، فهمتي؟ وكيسجل داكشي في calendrier ويسجل داكشي في ال Excel، يعني بلا تدخل الانسان في هاد القضية هادي. يعني AI agent كيدير هاد الشيء كامل. وكاين بزاف ديال الامثلة اللي يعني شي حاجة اللي كتحل مشاكل كبيرة للشركات. يعني كما قلت لكم الاخوان، ال n8n هي واحد الاداة كتخليك تربط ما بين les applications داخل ال n8n وكتربط بيناتهم، هي اللي كدير لك هاد الخدمة كاملة كما les exemples اللي عطيتكم دابا. نقدر نزيدكم exemple اخر باش تزيدو تفهموا. مثلا شي user مثلا دخل ال website، عمر ال forms، داك ال forms كيمشي انت غديرو directly غيمشي ل Excel، دوك les données اللي عمر ت enregistrer او في واحد ال Excel، automatiquement يوصلوا واحد ال message في واتساب مثلا. داكشي كلشي automatiquement كدار في دقيقه، فهمتي؟ يعني ما تسناش مثلا واحد ال user يعمر واحد ال forms مثلا في website حتى تدخل انت مثلا وتشوف هذوك المعلومات اللي عمر، عاد اتصل به او لا عاد صيفط ليه message. ربما تقدر تاخذ 24 ساعه، 48 ساعه، بالاخص الا كانوا بزاف ديال الاف ديال ال users كيعمروا ال forms وداك الشيء. كياخذ منك الوقت وياخذ منك حتى الفلوس. يعني فهمتي، يعني كتولي انت كتستافد من الوقت. يعني لو كنت كتخسر في واحد الخدمة واحد 20 ساعة ولا 30 ساعة في السيمانه، غتولي في نهار كديرها. وزائد حتى ملي كتربح الوقت راه كتربح الفلوس بصفة عامه. دابا ان شاء الله تعالى هاد ال n8n عندنا ثلاثة طرق كيفاش نخدموا بها ال n8n. كاينه الطريقة الاولى هي نتسجل في الموقع ديالهم direct، هي اللي كتشوفوا دابا حاليا n8n.io. غير هو عندها واحد الاجر شهري، كتخلص من الشهر للشهر. كيعطيوك واحد 14 يوم يعني free trial، okay. وكاينه طريقه اخرى اللي كتكون في ال cloud، يعني يمكن لك تستعمل n8n في ال cloud ديال جوجل ولا في ديال امازون ولا ديال واحد Hostinger. كتقام شوية قل على ملي كتستعمل n8n direct في ال website ديالهم. كتقام تقريبا الا خديتي شي cloud ب 70 دولار ولا 60 دولار في العام، كتقام رخيصه. كاينه اللي كتكون ما كتخلص والو، غير هو هذا خص يكون عندك ال serveur ديالك، يعني ال hosting ديالك انت، كيتسمى self hosting، فهمتي. كت installer حيت هو open source، حاطينه open source وكت installer ه. دابا نتوما في هاد ال série ان شاء الله تعالى غتبداو بسميتو تسجلوا، عندكم 14 يوم باش تتعلموا، باش تتعرفوا على الاداه، فهمتي. وما تنساوش خصكم تعلموا، لان هادشي هو اللي جاي لقدام. يعني الشركات دابا حاليا كيقلبوا على الناس اللي يخدموا لهم هادشي هذا. يعني تقدر يولي عندك واحد المدخول شهري من الشركات، يعني تصاوب واحد ال workflow للشركة وتصاوب workflow لشركة اخرى، يعني اموال طائلة تقدر تدخلك من الشهر، وانت على حساب القدرة ديالك عاوتاني، فهمتي، على حساب القدرة ديالك. mais هاد الخدمه، هاد الاداة هادي، الناس اللي كيدخلوا منها فلوس صحيحه. هادشي يلاه جاي دابا المغرب، يعني هو اصلا يلاه جاي، باقي جديد. كون سبقت انت، تعلم هاد الاداة هادي، حاول تبتكر les workflows اللي تحل بها المشاكل الشركات. bien sûr الشركات غي يخلصوك عليها، ويخلصوك عليها على حساب الاداه، ال workflow اللي درتي، زائد كدير معاهم les supports في كل شهر، يعني انت كتبقى مقابل دوك ال workflow شهري، كيكون عندك واحد المدخول شهري كذلك. ان شاء الله دابا غنديروا واحد ال exemple. المهم باش تسجلوا بعدا كدير get started، okay. انا already مسجل في ال account، طلع لي ال account ديالي. كتسجل sign in، okay، sign up، start free trial. كتسجل، كدير full name، email ديالك، confirm email، password، كذا، كيطلع لك direct ال plateforme. انا déjà عندي في ال hosting دي، يعني في ال serveur ديالي، okay. كيطلع بحال هكا هنا اللي كيكونوا les workflows، okay. باش نعملو ان شاء الله غنعطيو واحد ال exemple، غيكون واحد ال exemple عادي كيفاش تصاوب ال workflow، وغنعطيو واحد المثال كيفاش هاد ال AI agent كيخدم. يلا على بركة الله. okay الاخوان، نحاولوا دابا نديرو شي exemple، créer واحد ال workflow. هاد exemple نقول لكم بعدا كاش غيدير هاد l'exemple، شنو غيكون في هاد ال workflow. ال workflow غندير واحد الشات، نعطيه معلومات، نعطيه يعني les ordres، يعني نقول ليه مثلا بغيت نشوف واش عندي شي meeting اليوم ولا لا، يشوف ليا هو automatiquement، يعني بحال ندوي معاه. يعني ممكن ندير على الواتساب، ممكن ندير على التليجرام، اي حاجة ممكن ندير عليها، ندير على ال chat، ال website، اي حاجه. حنا غنديرو دابا واحد المثال بسيط ونقول ليه مثلا بغينا نصيفطو شي ايميل ولا message، يعني par email، يصيفطو لنا هو automatiquement، ما نحتاجش ان ندخل الايميل ونكتب texte وداكشي، نخليه هو يكتب راسو، يعني AI agent كامل. ان شاء الله تعالى على بركة الله نمشيو اسيدي create workflow، okay. donc هذه هي l'interface. هنا les steps اللي كتحط، okay. ملي كتحط هنا les apps ديال، يعني كيتسموا les nodes. كنجيو اسيدي، انا غنحط في الاول، ضروري كدير واحد trigger في الاول. داك trigger واش يكون واتساب message، يعني خصو يلتقي واحد المعلومه، يعني باش يبدا خدام خصو. يستقبل واحد المعلومه. حنا قلنا غنصاوبو شات، هي هادي، هذا هو الشات اللي غنديرو ان شاء الله. okay، غنربطوه مع ال AI agent. AI agent هي AI، هي AI agent. هاد ال AI agent هي اللي كدير لنا هاد الخدمة هادي، يعني كنعطيوه شنو غيدير لينا بالضبط. نخليو نشرح، يعني كنعطيوه واحد ال prompt، كنقولوا ليه مثلا في هاد ال exemple هذا غنصايبوا ليه واحد ال prompt، نقولوا ليه مثلا ال message اللي تلقاه جاوب على الناس. مثلا تلقيت، مثلا نعطي exemple، "Hello, how are you؟" يقول لك مثلا هو خصو يجاوبك "Hi, I'm good" فهمتي، "and you؟" فهمتي، مثلا for example. ولكن المهمة ديالو انت كتعطيش من tools اللي مثلا غنقول ليه شوف لي ال calendar، واش عندي شي meeting اليوم ولا غدا ولا كذا. هو كيمشي تشيكي، هو كتعطيه انت ال tools، كيمشي تشيكي ال calendar ديالك وكيجي كيقول لك مثلا راه عندك meeting الوقيته الفلانيه، نهار فلان فلاني مثلا، على حسب انت شنو ال request اللي صيفطتي ليه، شنو ال message اللي صيفطتي ليه. okay، هنا عندنا سيدي هنا هاد les trois اللي هابطين، chat model وعندك memory وعندك tool. Chat model هو كتعطيه ال chat model، يعني ال chat ال model اللي غتعطيه، يعني شنقول لك، بحال دابا غتعطيه مثلا GPT، يعني الموديل ديال ها هما les chats. كاين chat model ديال Anthropic، كاين بزاف ديال les modèles، كاين Gemini chat، كاين OpenAI، كاين Ollama، كاين بزاف. حنا غنستعملو open chat model، d'accord. ملي كتجي تستعمل OpenAI chat model ضروري خاصك تدخل credential باش تكونيكتا مع، هو راه بالفلوس، باش تكونيكتا مع ال API ديال OpenAI خاصك ضروري تكري account و voilà، create new. okay، هنا كتحط ال API key ديالك، organization ID ديالك، هذه optional ماشي، يعني ال API هي المهمه. ممكن تدخل open doc وتشوف ال documentation ديالها. الا ما عرفتوهاش ولا شي حاجة كيفاش تصاوبوها راه ماشي مشكل، نديرو فيديو عليها نوريكم كيفاش ديروا ال API ال key ديالها. okay، انا déjà عندي واحد صاوبو، voilà هو هذا. كتختار شمن modèle، GPT 4.0، Gemini 5، حنا غنستعملو هذا. okay، d'accord، très bien. ال memory هو واحد ال mémoire كنستعملوه، هو هذا، اسمح لي، mémoire كنستعملوه هو اي حاجة داز في الشات كيبقى عنده في ال mémoire باش الا احتاج ولا هادي يرجع ليها، d'accord. هنا ال tools هذه هي الخدمة اللي غنعطيه. هنا شنو غنعطيه؟ حنا قلنا غنعطيوه يتشيكي لي هنا ال calendar ديالنا، ال calendar ديالنا، calendar، اسمح لي، هيا Google Calendar، هيا calendar، yes، d'accord، très bien. حتى هي كتكري ليها credential ديالها باش تكونيكتا مع ال calendar ديالك، create new credential. okay، كتعطيه سميتو ال client ID، client secret. donc كاينه open doc ديالها، يعني يمكن لكم تدخلوا لل documentation ديالها وتشوفوا كيفاش كتكري ال client ID وال client secret. الا بحال ما عرفتوش شي حاجة خليو في ال commentaire نديرو فيديو عليها، ما عنديش مشكل، انا déjà مصاوبه ديالي. okay، هنا كتعطيه tools description، c'est automatique، event، نستعملو calendar، availability list. هنا انا déjà عندي les calendars هما طلعهم ليا، غندير test calendar سميتها test، start time غادي تخليهم هكا، يعني تقدر دير ليهم هادو مثلا define automatically by the model. No problem. Okay، هادي calendar. هنا خصنا نجيو نديرو ال prompt. Donc ملي كنصيفطو واحد ال input هنا، واحد ال message، ملي كنصيفطو من الشات كيستقبلو هنا JSON.chat.chat input، يعني كيجيبو باش كيعرف هذا هو ال prompt user message. ولكن خصنا نحطو حنا واحد ال system message، يعني ال prompt كنقولوا ليه انت AI agent شنو الخدمة ديالك، شنو الخدمة ديالك. For example، انا déjà مصاوب واحد ال prompt، هي هادي باش تشوفوها نيت. هادي هي ال prompt. اسمح لي نشوفو، نديرو expression donc باش يبان لكم مزيان. هادي هي prompt: you are helpful your assistant that's the user to answer questions about their calendar or if ask send email، please use tool send email. هنا كتعطيه، هنا في كتقول ليه شنو خصك دير. يعني انت assistant كت assister مثلا ال user، يعني ال boss ديالك، تشيكي ليه ال calendar ولا صيفط لك مثلا، قال لك صيفط شي ايميل فلان فلاني صيفطو. Donc هذه هي ال prompt simple العاديه، ماشي شي حاجة صعيبه، simple. Okay، ونزيدو نديرو ال Gmail، ال compte ال Gmail ديالنا باش نصيفطو Gmail tool، باش نصيفطو ال message send. Okay، هنا غنخليو كلشي اكس سميتو define automatically by the model، يعني كتعطيه to، subject، email type. هنا message هو يعرفها automatiquement، ما نحتاجوش حنا نبدا نعطيوه في JSON، نبقى نعطيوه في ال code JSON dot مثلا text dot message مثلا، فهمتي. هذه غنعطيكم في الفيديو الجاي كيفاش تعملوها حتى هي. هذيك by model، يعني هو كي automatiquement كيجيبها من ال message اللي صيفطتي ليه، هو كيعرف شمن ايميل اللي عطيتيه انت وش من subject اللي تقول ليه مثلا ولا شمن message اللي غدير. خليه انت automatiquement، ما تمحنش راسك. Okay، donc ما عندناش دابا عندناش okay حتى شي مشكل دابا حاليا. Donc workflow ديالنا واجدة. هنا كيمكن لك تسمي ال workflow my workflow example مثلا، لا، example workflow. صافي، كدير save. Okay الاخوان، دابا انتهينا من هذا ال workflow. نديرو ال test دابا نشوفو ال workflow كيفاش يخدم. نمشيو ناخدو بعداك ال lien ديال الشات هو هذا. يمكن لنا نعملو شات هنا، test هنا، mais فضلت انا باش تشوفو ان شاء الله داكشي مقاد. Voilà، هذا هو الشات، كيبدا ب message hi there، my name is Nathan، how can assist you؟ Okay، نقول له hi، hello، نقول له can you please check any appointment for tomorrow؟ لا، مثلا شوف لينا واش كاينه عندي شي appointment غدا ان شاء الله، تفكرني فيها واش كاينه. صيفط message. Okay، voilà، هو رجعنا دابا ب message، قالت لك yes، you have appointment schedule for tomorrow August 28، are the details. اعطيني ال details. الا مشيت لهنا ال event، مشيت لل calendrier ديالي، غنلقى نيت عندي غدا appointment. انا صوبتها، حطيت ال appointment ديالي هنا. Donc جابت message. دابا بالنسبة لليوم ما عندي حتى شي appointment. نحاول نطرحوا عليها message مثلا please check again any appointment today. حنا ما عندنا حتى شي appointment اليوم. شوف واش غترد علينا: you do not have any appointment scheduled for today August. If you need help with anything else، feel free to ask. يعني جابت لنا المعلومات صح. هذه بالنسبة لل calendar. Okay، بالنسبة ل send email، باغي مثلا نقول لها please send. Please send email to this email m3dash@gmail.com to remind about meeting tomorrow. Thank you. صافي، شوف واش غتصيفط الايميل. The remember email has been successfully sent to محمد كذا. If you need any further assistance just send. نشوفوا الايميل واش وصلنا ولا لا. Voilà، ها هو وصلنا automatiquement. كتب هو ال object reminder، حيت انا كتبت ليه reminder meeting tomorrow، automatiquement كتب لينا، كتب هو ال message، يعني ما احتاجتش انا نكتب هادشي كامل. كتب hello محمد، this is friendly reminder about our meeting schedule for tomorrow. عطى الوقت بالضبط مع يسالي، عطى فين. Okay، about AI agent، best regard. Okay، donc ال workflow خدام. هنا فين كتشوف l'exécution ديالنا، يعني كله success. كاع داكشي اللي صيفطنا ليه في ال message كنشوفوه هنا في l'exécution. نعطيو واحد exemple، نشوفو هنا مثلا اخر حاجه كنا صيفطنا email. Voilà، ها ال message. Voilà، شتي قلت لي please send، هنا كاين ال message هنا، هذه هي ال output اللي خرجت: please send email to كذا to reminder about meeting tomorrow، thank you. هذه هي ال output. هنا AI agent كيشدها، ها كيشدها كيحطها ال OpenAI. Okay، وكيصيفط ال tools هنا. اش من tools؟ حيت هنا قلنا لي send email، يعني ما غيمشيش لل calendar، غيمشي لل Gmail. Voilà، وهذا hello محمد، this is friendly reminder كذا كذا كذا، صيفطها. Okay، كترجع ال AI agent باش كتجاوب في الشات. هنا راه déjà جاوبها: this remind email has been successful sent to محمد تريرش، if you need any further. هذا بالنسبة ل send email. بالنسبة ل check ال appointment، كيمشي لل calendar، يعني انا قلت له check appointment، ما مشاش الايميل، مشى لل calendar، يعني عرف بان ال calendar هي اللي كيكون فيها ال appointment. Okay الاخوان، هذه النهايه ديال الفيديو ان شاء الله تعالى. شفتوا دابا ال workflow كيفاش خدمات، كيفاش هاد ال n8n سهلت علينا الخدمه. مازال من هنا لقدام غتشوفوا بزاف ديال les workflow ان شاء الله تعالى. غنديروا فيديوهات على workflow بزاف باش تشوفوا الخدمه اللي كتسهل علينا هاد ال AI agent والوقت اللي كتربحنا، فهمتي؟ تبعوا هاد ال série ان شاء الله ديال الفيديوهات، تحاولوا تاخذوا كما نقولوا واحد الحرفه اللي ممكن يكون عندك واحد المداخل شهريه تكون ان شاء الله تعالى. الا في هذا الفيديو ما فهمتوش شي حاجه ولا جاكم شي غموض ولا الشرح جا شويه ما مفهومش، حاولوا تخليو ال feedback، يعني في commentaire تكومونتيو وتقولوا شنو كاين ان شاء الله تعالى. وما تنساوش ديروا subscribe. وغنحاولوا ان شاء الله نديروا واحد ال community ديالنا ان شاء الله اللي يكون فيها كاع، يعني غنقدروا نديروا فيها دروس من الاول حتى الاخر ان شاء الله تعالى. المهم نشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام.